صباح النور الغزالات ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ عطلة سعيدة للامهات اللي كيشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم. صباح الطاقة والنشاط ان شاء الله. الله يدخل عليكم هذا النهار وهاد بداية الاسبوع بكل ما كتمناو ان شاء الله. المهم اليوم بديت معكم نهاري من الصباح، يلا غادي نفطر. تخيلوا دابا ديال 10:30. اليوم ما عنديش انا العطلة، غادي واحد الغرض قضيته مع الصباح، ما نعستش، باقي ما جديتش نهاري ديال العطلة، نصبح ناعسه فيه. المهم انا دابا عاد دخلت للدار غادي نفطر. دازت خديت هكا واحد الباريزيانه هكا، حيت باقي ما عنديش الخبز في الدار. المهم خديت باريزيانه باقي سخونة زوينة، غادي نفطر، غادي نوجد الفطور ديالي، نجلس نفطر نعتق الروح هو الاول. يلا واللي كتشوف قناتي لاول مرة حبيبتي، هبطي هبطي دابا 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 like واشتراك القناة، مرحبا بكم. صافي حبيبتي، هنا غادي ندوز نوجد الطبيله ديالي باش نجلس نفطر كما قلت لكم. غادي نفطر غير هنا في الكوزينة، اغلبية وليت كناكل في الكوزينة، كتجيني ساهله. باش هكا كان الفطور اغلبية في الكوزينة باش نجمع هكا دغيا، احسن ما نمشي للصالون ولا salle à manger. المهم انا راه شريت salle à manger كنمشي نفطر فيها مرة مرة ولكن اغلبية ولفت نجلس في الكوزينة، كتجيني هكا خصوصا دابا في وقت البرد كتكون دافيه مجموعة وقريبه لي، يعني المعينات ديالي دغيا تنهزهم وتنحطهم في لافابو دغيا، داكشي الروينه كتبقى هنا ما كترونش ليا الدار كاملة. صافي هادشي اللي كاين حبيباتي. هنايا غادي نفطر هكا بهاد الزويته بلديه زوينة يلاه مطحونه، والعسل والجبن كما العادة كنحماق عليه. صافي هنايا مع واحد البريريد يكون مشحر ديال اتاي منعنع، ما كيدوش ليا البنات اتاي بلا نعناع، ما كنحملوش وما تيدوش ليا، ضروري يكون فيه النعناع او تخالط داك مردوش السالمية كلهم تيعجبوني. صافي هنايا مشيت درت ال ménage للدار، واخا ما صورتش معكم كلشي، هنا كنصور معكم غير لقطات. هنا في الطواليت هي اللي بقات ليا الاخرى، دوزت ليها التجفيفه، سيقتها جافيل، عرفتو جافيل وسانيكروا وداكشي باش كتكون ريحه خطيرة. صافي هنا خديت هاد الطابيات هادو درتهم هكا على حسب الطواليت، منها كي ما كتبقاش الطواليت هكاك ديما مطاشيه بالماء. المهم هادو بعدا كيكاليو شوية، كيشربوا شوية الماء، وفي نفس الوقت التحت ديالهم ما تيزلقش. زوينين هادو، خديتهم من برا، هذاك الشيء ديال كيجيبوا السلعة ديال برا. صافي هنايا حبيباتي غادي ندوز، عرفتوا مع دابا البرد وراني مروحة ومريضه، واخا هكاك ما نسيتكمش. غادي ندوز نبارطاجي معكم هاد الخلطة هادي بالنسبة للناس اللي عندهم الكحه يستعملوها. كديروا الماء يكون دافي اولا طايب، الا بتخليوها حتى كتبرد شوية، معلقه ديال العسل الحر ومعلقة ديال الحامض، ومن الاحسن العسل الحر الا عندكم ما تقيسوش بمعلقه ديال الحديد، ديما خذوا هاد المعلقات هكا ديال الخشب وخليوهم خاصين غير العسل. صافي هنا درت راس معلقه ديال سكنجبير، اولا الا كان عندكم سكنجبير طري حكوا منه شي شوية. صافي وخليوها حتى تبرد تدفى شي شوية وشربوها، راه كتجي زوينة كتكمد الصدر. الا عندكم الكحه راه كتهدد لكم هذيك الكحه، ومع العسل والحامض وداك الشيء راه détox. هذا بلا كحه راه détox زوين الكرش والمصارن. صافي هنايا تشهيت هاد الغريبة، اول مرة غادي نجربها البنات، ما تديوش لي على chargeur ي ديما كنشارجي انا التليفون. المهم هنا خلطت، بديت كنخلط في الغريبة، شفت واحد الوصفة هكا في سميتو تشهيتها وقلت غادي نجربها، ما عمرني ما جربتها، ما عمرني ما طيبتها، ما نكذبش عليكم البنات، اللي كاينه كنقولها لكم. صافي هنايا انا شفت الوصفة، هزيت المقادير خلطتهم، وانا نقول علاش ما نصورش معكم هكا نبارطاجي معكم، باش هكا ان شاء الله الا صدقات ليا مرة اخرى ندير لكم فيديو بمقادير من A حتى Z. وصافي انا دابا هنايا متبعة سكانيت المقادير والطريقة ديالها. المهم انا متبعة الخطوات اللي قالت السيدة. صافي هنايا قالت لك نفزق يديا هكا ونكور، غادي ندير دوك الحريشات ديال الفران كيكونوا بالكوك والسميده. صافي هنايا سخنت déjà الفران مزيان ورديته على 180 درجه وشعلت عليها الفوق، ضروري نطيبوها من الفوق هو الاول. كما كتشوفوا راني درت اللاطه، درت لها ال papier cuisson وحطيت الحريشات ديالي، راه خرجت ليا جوج لاطات تبارك الله. والوصفه اقتصادية بزاف. وما حشمتنيش. هانتوما كتشوفوا كي جات خطيرة مشقة وبنينه، فيها النسمه، درت فيها ديك ال sachet ديال الزهر مع الكوك، راه جا واحد المذاق اللي خيالي خيالي غزال بزاف. العشاق الحريشات راه اقتصادية وزوينه ودغيا كتوجد، الصراحة ما شداتش ليا كاع الوقت، دغيا دغيا ما كتخليها لا تخمر لا حتى شي حاجة، غير كتكوري وتخشي في الفران. عرفتوني انا عزيزين عليا الوصفات اللي تيكونوا ساهلين ماهلين، معكازه واش غندير هادشي اللي عطا الله. صافي حبيباتي، هانتوما الحريشه كي جات، راه يلا خرجتها سخونة باقي زوينة وهشيشه وكتكون مقرمشه البنات، ملي كتكون باقا ملي كتبات عاد كتولي شوية هشيشه، اما في الاول راه كتكون مقرمشه. صافي هنايا دزت بدلت عليا، غادي نمشي ندوش. كنت باغا نمشي صراحة للحمام ولكن مع الرواح وداكشي ما فياش. هنايا فكيت الشعر ديالي، غادي ندهنو، غندير ليه واحد الماسك هكا بهذاك الزيت اللي عندي déjà مخلط فيه ورقة سيدنا موسى، الثومه، الورد، المهم فيه شوي شوي من الحاجة. غادي ندهنو لشعري ونخليه واحد السويعه هكا بما نبغي ندوش. صافي وفي نفس الوقت غادي ندوز، غادي نوجد معكم واحد ال gommage هكا لوجهي، نديرو لوجهي، حيت بغيت ندير داك حمام ديال البخار داك سميتو. غادي ندير شوية ديال الازير لا غادي ندير شوية ديال الخزامه والشيح، منها نشمو على حساب الرواح ما نبقاش مخنوقه، وفي نفس الوقت نحل به المسام ديال وجهي. منين غادي نحل المسام ديال وجهي والبنات يكون وجهكم déjà نقي، يعني غسلوا وجهكم هو الاول عاد عرضوه للبخار، ومن بعد غادي نديروا هذا الماسك اللي كنصور لكم دابا، فيه سنيده القهوة. الا كانت البشرة ديالكم ماشي حساسة وماشي دهنية ديروا الزيت. انا بالنسبة ليا الزيت ما تيجينيش في هذا ال gommage مع وجهي، تيبقى ليا وجهي ماشي هو هذاك. درت غير السكر، القهوة، شوية ديال النيدو والماء، هذا الشيء اللي غادي نكومي به وجهي. وفي نفس الوقت مع نيدو البشرة ديالي غادي تتغدى ليا وترطاب، كيولي الوجه ديالك رطيطب. صافي هنايا دزت نصاوب هذاك الخزامه والشيح اللي غادي نحل به المسام، خليته تطبخ مزيان. وصافي من بعد راني غادي ندير وجهي، نعرضو لداك البخار ونغطي راسي بشي فوطه هكا باش داك البخار يضرب ليا في وجهي نيشان، وفي نفس الوقت مع مروحة، راه جوج في واحد. والبنات ما يضيعش هاد الماء، هاد الماء هذا توضاو به، راه خطير خطير النظافة الشخصية ديالنا، زوين كيعقم، مع فيه الخزامه فيه الشيح، زوين الوضوء البنات. المهم هاد الوصفة هادي راه ساهله، ممكن تستعملوها لثلاثة ديال الحوايج في خطره واحدة، اقتصادية. صافي هنايا كنوريكم هذا ال pinceau هذا اللي غادي كنحيد بيه دوك les points noirs. هنايا درت الماسك ديالي على وجهي وعنقي، غادي نخليه تقريبا واحد ربع ساعة ومن بعد غادي نغسلو. صافي هنايا حبيباتي انا غادي ندوز باش ندير احسن gommage مغربي هو الصابون البلدي. غادي نكومي اللحم ديالي، نحك مزيان الصابون البلدي، من بعد نيطويت وجهي بهاد l'Effaclar وهاد Elseve باش غسلت شعيراتي. صافي هنايا استعملت هاد ال gel douche ديال Yves Rocher بالاركان والورد، فيه واحد الرويحه زويونه، انتم كما كتشوفوا راه كيرغوي وكيعطي واحد الريحة خطيرة بزاف. صافي هنايا غادي ندوز نلبس حويجاتي بالصحة والراحة. واللي كتشوف الفيديو ديال اليوم نتمنى نكون حمستها وتجرب شي وصفه من وصفاتي، مرحبا بكم. وهنايا ما نساوش البارفان ديال My Way اللي غزال بزاف، وتهلاو في راسكم.